السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهلا بدنا نرجيكم حلقة جديدة إنه شلون نساوي الفول المقلى. سهل ظريف طيب. فول أخضر، شو بدنا غير هالشغلة؟ بدنا بصلة مفرومة، كزبرة مفرومة، وسنين توم مفرومين ناعمين، وملح وفلفل، وزيت زيتون طبعا مشان نقلي فيهم. فهلا هذا قمته من الكيس، حطيته بمي مغلية مع شوية سكر. هلا شي 4-5 دقايق بقيمه، بحطه بمية فيها ايش؟ فيها بوظ مشان تكش القشرة تبعه، قيم القشرة تبعه. شايفين شلون القشرة هلا كتير جعدت طلعت؟ ما احلاها ليكا. هاي الحبة هاي بدنا اياها بس. وهلا بنجيب وعاء بنحطهم فيها. هاي الزيتات، نحط معلقتين زيت، نحط نشعل النار. هاي البصلات هلا نفرمها ونحطها بالزيتات. اسنان الثوم، هاي اسنان الثوم نحطهم هون هلا، نقول 1 2 3 وبسم الله. نحط الكزبرة، نحط لها الفولات، نغطي عليهم شي 5 دقايق 10 دقايق لحتى تستوي الأكلة. بنحط لها ملح وفلفل، وطي تحت النار. شايفين خلصت الأكلة، طلعت طيبة جدا لذيذة عالمية. قدام اللبن، بصل أخضر، فجل، يا سلام. وهي الليمون كمان اللي بده ليمون، شايفين شلون أحلاه. وهلا بما عم نحكي على الفول المقلى، اشتهيت هلا المشمشية، فإن شاء الله حسابي الفول المقلى بدنا نساوي مشمشية. اللي ما بيعرفها يستناني حتى يشوف أحلى مشمشية بالعالم. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب، إن شاء الله تدعوا لي وتعجبكم. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.